اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يوم جديد وفيديو جديد، واحب اعرفكم بنفسي باول الفيديو علشان الناس اللي دخلت لي جديد. انا اختكم نورة عماد، ودي قناتي. هقدم معاكم ميزانيات، مشتريات، روتينيات، تنظيفات عميقة فوق ما تتخيلوا. هقدم معاكم حاجات كتير قوي هتحبوها. اتمنى القناه بتاعتي تعجبكم، ولو انت لسه جديده عندي طبعا عايزه اقولك ان انت نورتيني وشرفتيني بوجودك، وعايزه اقولكم ان تعليقاتكم بتفرق معايا جدا وبتشجعني جدا جدا. اتمنى الفيديو النهارده يعجبكم. وكمان لو انت لسه مش مشتركه في القناه اشتركوا وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. ويلا بينا نشوف الفيديو النهارده بيقول ايه. اول حاجه كده عملتها، جبت كده شويه حاجات للفطار، بيض ولبن وجبن ولانشون والكلام ده كله زي ما انتم ما شفتوا. وقلت ايه اشيل الحاجات دي في التلاجة، لان انا التلاجة عندي بصراحة كانت فاضية من الحاجات دي بقى لها يعني بقى لي كام يوم كده. فقلت ايه محتاجة ان انا اجيب حاجات احطها في التلاجة. هنا بقى تاني حاجة كده جبتها، وجبنا بقى فاكهة كده اللهم صل على النبي. جبنا الفراولة والموز، ودول طبعا اللي منتشرين الفترة دي. خلاص طبعا الفراولة في الغالب كده هتودعنا يعني ولا ايه مش عارفة، فقلنا ايه نشبع كده العيال منها. وعندي ايه فراولة بالزيادة احطها في الفريزر. بصراحة الحاجات دي بتنفع جدا، في اي وقت هتطلعي كيس هتعملي عصير على طول. هنا بقى قلت كده اقطع الفراولة وانضفها. طبعا اول حاجة نقعتها كده في مية، غسلتها بدل مرة 2 و3. وقلت ايه انضفها كده واحطها في طبق علشان اقطعها، واحط عليها كده شوية سكر واحطها في التلاجة. وبصراحة الخطوة دي يعني مقدرش استغنى عنها. لازم اجيب الفراولة، لازم اعمل لها كده، لازم اقطعها احط عليها سكر واسيبها في التلاجة كده كام ساعة، بتطلع زي السكر وطعمها حلو جدا. فدي خطوة أساسية بالنسبة لي. لو انتي بتاكليها كده أو بتغسليها وتحطيها للولاد كده، فلا جربي الخطوة دي. قطعيها كده شرايح وحطي عليها كده كام معلقة سكر حلوين، وسيبها بقى في التلاجة. هتنزل عايزة اقولكوا شربات، بجد شربات. هتحطوا لهم بعد كده في كوبايات أو كاسات وياكلوا كده بالمعلقة الفراولة مع الشربات اللي نزل منها. عايزة اقولكوا بيكون طعمه حلو قوي. هنا بقى الفراولة عندي حسيتها ليه مش مسكرة قوي، فزودت بصراحة السكر شوية. وطبعا في وقت التقديم تقدري تقطعي عليها قطع فواكه. واهم حاجة بتبقى معاها يعني طعمها فعلا لذيذ قوي هي الموز. بس كده بقى حطيت الفراولة في التلاجة، اسيبها بقى تسكر براحتها كده، ولما اجي اقدمها للعيال هحط لهم عليها ايه قطع موز. هنا بقى هنعمل مع بعض الغدا، وبرده دي مشتريات الغدا كده. غدا يوم واحد مش هيكلفك يعني كل الموضوع على بعضه مش هيعدي 150 جنيه. طبعا زي ما انتوا عارفين السمك سعره دلوقتي بيتراوح من 70 ل90 على حسب المنطقة والمكان اللي هتجيبي منه. انا كنت جايباه ب85. وزنت كده حوالي 5 سمكات عملوا 110 تقريبا. وهنا بقى جبت نص كيلو طماطم، جبت كمان نص كيلو فلفل وربع جزر. الطماطم الكيلو دلوقتي ب25، والفلفل كمان ب25. الجزر الكيلو منه ب20، جبت ربع كيلو. جبت كمان حزمتين خضرة ب2 جنيه. وطبعا كان في اللي هما التلاتة ب5، بس دي كانت يعني كانت من قبلها بيوم، ما كانتش لسه صبحة. فانا بصراحة قلت اجيب منها، يعني شكلها حلو ومفيهاش اي حاجة، فليه اجيب الغالي؟ انا ممكن اوفر في اي حاجة، والجنيه طبعا هيفرق مع كل واحدة فينا. هنا بقى جبت كده الخضرة زي ما قلت لكم. كمان جبت كيلو من التوم. التوم دلوقتي عامل 20 جنيه. جبت كيلو. بصراحة قلت اشوف يعني هيرخص تاني ولا هيفضل سعره ثابت على كده. وفعلا بشوف ناس دلوقتي بتعدي الكيلو ب10، وانا كنت جايباه ب20 جنيه. فقلت ايه لما اشوف حد تاني يعني بيبيعه رخيص عن ما كنت جايباه، هجيب كمان كام كيلو يعني اخزنهم وانشفهم يعني واشيلهم عندي في التربة. هنا بقى طلعت كده السمك. والسمك عايزه اقول لكم جايباه من مكان بصراحه نظيف جدا، محل يعني بتعامل معاه على طول. وبصراحه بتديني السمك كده نظيف قوي، يعني اللي هو بصوا يدوبك شطفه كده سريعه تحت الحنفيه وخلاص. طبعا زي ما قلت لكم انا كده كنت لسه ما شطفتهوش، ده كده زي ما الست كانت مديهوني بالظبط. دي تبقى شطفه كده مع عصره ليمون كده، دعكتها جوه السمكيه علشان في اخر الظهر كده، اخر سلسله الظهر بيكون في تجمع دموي، فالليمون بينزل كل ده. فبس كده بقى سبت السمك شطفته وسبته يتصفى. هنا بقى جيت قطعت كده اللهم صل على النبي قرن فلفل، وطبعا كنت مفصصه كام فص توم حوالي راس كده وسط. وحطيت بقى شويه كمون وشويه ملح وشويه كزبره ناشفه. كده عندي الدقه كامله متكامله ما فيهاش اي اختراع تاني. لحد كده تمام. هدقهم بقى كويس جدا. هنزل كمان عليهم بجزر مبشور
وكمان طماطميه متقطعه صغير، بس انا ما حطيتش معاكم الطماطميه دلوقتي، انا بصراحه كنت نسيتها خالص، بس يعني حطيتها بعدين. بس انا حبيت اقول لكم على الخطوه دي دلوقتي عشان هي ضروره تحطها دلوقتي يعني. وكمان انا عايزه اقول لكم ان انا هعمل السمك ده مشوي، لو هتعمليه مقلي استغني عن الطماطم. حطينا ايه؟ توم، ملح، فلفل، قصدي توم، ملح، كمون، كزبره، فلفل، فلفل اخضر، وكمان ليمونه كده ولا ليمونتين كده وسط كده، اعصرهم حلو قوي على الدقه دي. هنحط كمان الجزر المبشوره، وكمان الطماطميه الوسط كده، طماطميه وسط كده مايله للصغيره شويه، ما تكترش عن كده. هنا بقى الفلفل، حاسه ان انا كنت محتاجه تاني كده، قطعت كمان فلفلية صغننة، وكمان قطعت كده عودين خضرة، كزبرة، عودين كزبرة هيدوا ريحة حلوة قوي في تتبيلة السمك. جربوا التتبيلة دي وهتدعولي عليها، بصراحة حلوة جدا وانا معتمداها. وعايزه اقول لكم ان بصراحه السمك المشوي يعني احلى من المقلي بكتير، ده اللي انا اكتشفته مؤخرا. حاسه ان انا في طبيعتي يعني من بدري بحب السمك المشوي، بس لما عملته للعيال مره واتنين وكده، فحاساهم هما كمان حبوا السمك المشوي زيي، خصوصا لما بنروح عند ماما هناك يعني بنطلبه منها على طول فبتعمله لنا. فبصراحه حبيته جدا، فبقيت على طول اعمله لهم يعني، بقيت معتمداه. هنا بقى زودت كمان شوية ملح وشوية كمون عشان حسيت ان هم قليلين شوية بعد ما حطيت الخضار. بس كده التتبيلة عندي جاهزة. طبعا السمك اتغسل كويس جدا واتصفى، هحشيه بقى كده بالتتبيلة. طبعا هحشي الراس والجسم من جوه البطن يعني، وهملاه كده واخليها ايه، تبقى متحدقة كده كلها. وطبعا لو اتبقى معاكي شوية تتبيلة يعني حطيهم بقى كده، غلفي بيهم السمك من بره علشان ايه يتحدق كله كده ويكون طعمه حلو زي ما انا ما عملت كده بالظبط. بس كده تبقى منظر السمكية كده لما اتبلت، وشكلهم ما شاء الله يعني يفتح النفس. يلا بينا بقى نسيبه يتبل شوية كده في التتبيلة بتاعته، ونجهز عندنا الخضرة. علشان اول حاجة كده نعمل السلطة بسرعة، علشان ايه، نحطها هي كمان في التلاجة شوية لحد بقى ما نشوي السمك. وعايزة اقول لكم ان في الخطوة دي انا كنت بعمل الرز، يعني كنت خلاص بدأت في الرز بقى، عملت البصلاية وسيبها على النار تدبل شوية. هنا بقى هنزل كده بالخضرة اللي غسلتها دي، طبعا الخضرة دي كلها مغسولة ومتصفية كويس جدا، والطماطم والفلفل والجزر برضو مغسولين وسايبهم ايه يتصفوا، سبتهم يعني يتصفوا، وبعد كده حطيتهم في الطبق ده. هنا بقى شلت شوية خضرة علشان ازين بيها السمك، وهبشر بقى كده الجزراية. وبصراحة الجزر يعني من الحاجات كده الجميلة قوي، بتدي كده تسكيرة حلوة قوي للسلطة. هقطع كمان كده كام قرن فلفل رومي، طبعا لو بتحبي الفلفل الحامي يعني قطعي براحتك. عايزه اقولكم ان الفلفل الحامي والشطه والحاجات دي بتفتح نفس الواحد على الاكل، بس انا مش بستحملها، نادرا كده لما استحمل الشطه. وكمان العيال عندي ما بيحبوش الشطه خالص، فعشان كده بستغنى عنها. هنا بقى البصله خلاص زي ما قلت لكم كده، كنت حطاها بقى لها شويه وخلاص كده اديت لون بني. فهجهز بقى الرز بقى، احط عليها الميه واسيبها تغلي، واحط بقى عليها الرز والملح والماجي وكده. هنا بقى كده خلاص السلطة كمان خلصت، قطعت كمان كام طماطمية كده، وهقطع كمان بصلاية. وانا هقطع البصلاية دلوقتي عشان انا خلاص يعني الاكل يعتبر كده بيجهز معايا كله مرة واحدة، وهغرف على طول وهطلع الاكل ايه عشان اتغدى. طبعا لو انت هتعملي السلطة بدري شوية ومش هتعمليها في وقت ما انت ما بتعملي الاكل، فالافضل يعني تقطعي الخضار لوحده وتسيبيه من غير ما يتبل، من غير ما تتبليه يعني بالبهارات والملح والفلفل والكلام ده، وقطعي البصلايه لوحدها وحطي عليها ملح وفلفل اسود بس. والطريقه دي هتودي السلطه في حته تانية خالص. بس انا علشان هجهزها خلاص دلوقتي وقت التقديم، فهعمل كل حاجه مره واحده. طبعا حطيت شويه زيت، شويه خل، هعصر كمان ليمونه، حطيت كمان شويه ملح وشويه فلفل وشويه كمون وكزبره، كل البهارات اللي قلبك يحبها حطيها، طبعا ما عدا بهارات الفراخ واللحمه والكلام ده. هو زي ما قلت لك، فلفل، كمون، كزبره ناشفه، وطبعا الملح بتاعنا ده اهم حاجه. حطيت كمان خل مع ليمون، انا بصراحه ما بحبش الخل لوحده خالص، لازم يا اما الاتنين مع بعض يا اما الليمون بس. وهنا بقى اقلب السلطه بتاعتي كده، وزي ما انتم شايفين عملت طبق سلطه كده، بصوا يعني قمر. عايزه اقول لكم الطاجن اللي انا بعمل فيه ده، الطبق البلاستيك ده مش كبير قوي، انا يعني انا هقدم كمان فيه، هو بصراحه مش كبير قوي، هو صغنون كده ومحندق كده وجميل قوي. ده اللي انا كنت جايباه معاكم من المشتريات اللي قبل رمضان على طول تقريبا. هنا بقى جه بقى معايا تشوي السمك.
طلعت كده بقى السرفيس ده وقلت احط فيه شوية ردة. كان عندي ردة في البطرمان غير اللي في الكيس، فقلت اخلص اللي في البطرمان يعني عشان كانت قديمة شوية. هنا بقى حطيت كده شوية الردة دول وقلبتهم على بعض عشان كانوا درجتين مش عارفة ليه يعني، كان درجة غامقة شوية ودرجة فاتحة مش عارفة ليه، فقلت اقلبهم على بعض عشان يبقى السمك كله يعني زي بعضه. هنا بقى طلعت كده السمكية دي، واول حاجة هحطها كده في الردة، وبعد كده خلاص هاخدها بقى على طول على الصاجة بتاعتي. انا عندي الصاجة طبعا كانت على البوتاجاز وسخنة جدا، فاحط كده عليها سمكتين سمكتين علشان اخلص بسرعة. جينا بقى هنا للدقة دي دقة من اللي انا كنت متبلاها في السمك، هي نفس الدقة بالظبط. حطيت عليها شوية خضرة من اللي انا كنت شايلاهم، وطبعا الطماطمية اللي قلتلكوا عليها كنت مقطعت منها يعني في بطن السمكة شوية، وقطعت كمان طماطمية في الدقة اللي انا هعملها دي. طبعا زودتها شوية مية، دول دقة عادية يعني اللي هي توابل عادية خالص، نفس اللي انا حطيتها في السمكة. حطيت عليهم بقى شوية خل وكمان ليمونة، وزودت كمان كوباية مية عليها عشان تبقى عندي دقة كده حلوة. يعني اول لما نطلع السمك المشوي من على الصاجة طبعا هقلبه يمين وشمال لحد ما يستوي، وما بياخدش وقت خالص بصراحة. طبعا بصوا انا بطلع في الدقة واقوم حاطة ايه جديدة على الصاجة عشان اخلص بسرعة. طبعا اسيبها في الدقة يعني دقيقة على الوش ده ودقيقة على الوش ده، واطلعها عندي كده في الطبق، وكده عندك احلى سمك مشوي هتدوقيه في حياتك. بصراحة السمك المشوي ده يا جماعة في حتة تانية خالص كده في قلبي. يعني انا بصراحة من عشاق السمك المشوي، خصوصا يعني السمك البلطي، يعني ماليش قوي في المكاريل، فبصراحة بحب البلطي قوي. البلطي والبوري الاتنين احلى من بعض في الشوي بصراحة. طبعا في ناس كتير بتحب السمك المكاريل، من ضمنهم بابا ربنا يرحمه يا رب، وكان بيحبه كمان اللي هو سنجيري يعني. فكانت برضو ماما على طول تعملهوله، يا اما بنشتريه جاهز من عند بتاع السمك يعني جاهز. بصوا بقى السمك شكله عامل ازاي، وطبعا كده الاكل بتاعي خلص. قلت بقى اغرف معاكم الرز لان احنا كنا جعانين جدا كلنا، فقلت ايه اختصر وقت واغرف الرز كده واحط كمان السلطة لحد ما بقية السمك يتشوي. طبعا انا عماله اطلع ايه سمكه ورا سمكه كده، كل ما يفضى مكان احط السمكه اللي بعديها. اتمنى الفيديو النهارده يعجبكم، واتمنى اكون كده خفيفه على قلوبكم. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كمان اسالكم الدعاء لبابا بالرحمه والمغفره، اللهم امين يا رب العالمين. وكمان ما تنسيش بقى لو مش مشتركة في القناة اشتركي وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. وكمان ما تنسوش تجربوا السمك بطريقتي. وبس كده الفيديو بتاعي خلص، واشوفكم في فيديو جديد.